بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنهم بقى استمهرنا ناي كتاب الفقه نريو زلنا كابتي نبينا محمد عليه الصلاة والسلام زبول وتبقسنا من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين ننوي حامتات ابتاني شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله كنزارب زنحنا حج دماني أبزاني فقهي ننوي حكيزي جميرنا يزلنا قداي ناي طهارة ودينا أبناي صلاة بزيحنا لنا مالتيو طبعا صلاة عبي درجة خمزلوا عبيت كمزلوان ابتز حلفة ذكر نيرنا تعبيتان كبدتان كبيد سلزخونة النبي عليه الصلاة والسلام لهم يوم القيامة مسكونة قدام النت كاب أعمال كاب تكبارات دك سبات تحتتلو صلاتيو أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة لهم مجمريا صلاتي خات حتت شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله تبل قنعت خوينا كاب شرك رحو خادلخا مبار حجي تكبارات كادماني كمزانيو تكبارات كاد ما حساب له أول شيء أول قداي تحتتلو ناي صلاتيو ولذلك الصلاة الأحد الذي بيننا وبينهم الصلاة لهم أمونغونان أمونغوتهم زي أمنون تاكند فلا لا تكبار انتا صلاتيا فمن تركها فقد كفر لهم النبي عليه الصلاة والسلام نزي تردينا مالت إذا صلاة زيا شروط اللوا واجبات اللوا أركان اللوا نخل خنفلتو يكبأنا مالتي أبزح حلفة شروط الصلاة رئينا نيرنا شروط مالت دما قدمي صلاة أب صلاة كي أتخاخل لخا التفتسمو إزي تي شروط زبهال مالتيو كابتن شروط الصلاة ستر العورة دبل استقبال القبلة كم دماني النية كمون دخول الوقت وقت خي أخلق سجدي تخليني خان بار وقت أخيلو دي أخلن قدم صلاة يخاطر يزلخا بار قدم صلاة ندالولو شروط يبحال مالتي شروط الصلاة انت لا تبهلنا شروط قدم صلاة قدم كونت مالتي قدم بتاع صلاة مؤتاوكا بار شروط الصلاة مسمالاكا واجبات لنا أركان لنا لومي كابتن نريئن أركان الصلاة دماني أبستفعل لي أب مذاهب مالتيو أب مذهبني أبو حنيفة كساب شعات زخون أركان اللو كمون أب شافعية أب حنابلة نناتهم كاب قرآن كاب سنان دامزو زيادة ركنيا ندابولو نتن أركان دخونا سريع من مالتيو ركن انتهي مالتيو كابتن أركان ناي صلاة حانت انت أقودي لا تاسلات كا تبالاشي الله مالتيو إذن أركان هي ما تتكون منها العبادة عبادة تقومولو بأركانيو ولا تصح العبادة إلا بها عبادة خاون قبل يكونني إلا أركان ملوك خونا له والفرق بينها وبين الشروط أن الشرط يتقدم على العبادة أركان كنبل كلنان شروط كنبل كلنان في الليو الشروط قدمت تكبار دمتزيو التي أركان جن أبتوشت تكبار أبتوشت عبادة زركبيو ويستمر معها أركان كنبل كلنا كاب مجمر يا صلاة الله أكبر الكا جمير كايزل خازركن زي كساب موداتا أبتوشت زركب أركان بحال وأما الأركان فهي التي تشمل عليها العبادة من أقوال وأفعال تكبارات لنا قالات لنا نايقدن أبزاء صلاة زياء كركب زلو كابت أركان 14 زخون كنت أكسينا نسو دماني ولا بزخون يكون مخنيات انتدأ قديف كيان يركا بمر الساعة يقولي كابزن ركون زيا نايقدن كتمت على كاب بسجود الساوون غيره كتكا يختب لا يتخلني خا لأنه ركن سلزخونه مالتيو حادي كابت أركان ناي صلاة انتاي انتدأ لنا القيام تطو الكاخا كتسجد لك القيام مع القدرة في الفرد على القادر منتصبا كإلت زلو سب انتدأ خوينو
حمام دلو زحممه كدو كبل زي كيل بتازلوا وي كوفيلو وي بغونو خويلو وي دماني بحقو دقيسو كسجديو كيلت ان هالو جن ناي جدن دويلك اخا تسجد مالتيو لقوله تعالى وقوموا لله قانتين إلو ربنا عز وجل اب سورة البقرة مبل 338 تندلا ازي اتا ناي قيام دليل مرتعد واستوى علماء مالتيو نعمران بن حسين دماني نبينا محمد عليه الصلاة والسلام إلمو صلي قائما إلمو دويل كاسجد فإن لم تستطيع انت دا زيكي إلكا فقاعدا كوفيلكا تسجد فإن لم تستطيع فعلى جنب انت دا زيت خل كوين كاد ماني نقول نخل دقيسك خلقات تسجد بمعنى ذا صلاة زياس أي حال من الأحوال دي تترف عبادة نعم ولذلك كابتي ركن تادماني دويل كأخذ سجدها مالتي فإن ترك القيام في الفريضة لعذر كمرض وخوف وغير ذلك فإنه يعذر بذلك انت دا حمام علو ويون أب فرح دلو بوتا تسألاء اللو دوكت بالديت انت دا أخوينكا كوم دا أمسالي أب آير تهلو أب آير قدمي خان دحري خان كوف مبلي ملي دلو دوكت بلاي كالكان لخا وقتنا صلاه اخيل وقتنا صلاه كي حل فيلكا بتازل لخا تسجد مالتيو فانه يعذر بذلك ويصلي على حسب حاله قاعدا او على جنب انت دا زيك الكا كوفيلكا ويبغونو خوينكا دحام مسب نابغونو كغالا بديك انت دا خوينو على جنب خوينو كسجد يقيلي مالتيو أما الصلاة النافلة سنة تخوينو جن صلوات فإن القيام فيها سنة وليس ركن أب سنة خون كله تدليخا كوفي الكاسجد تخيليخا لكن صلاة القائم فيها أفضل من صلاة القاعد سنة عند حركوينات تسجد هذا لخا كوفي الكان ترى سجدك تدويلو دسجدك هبنات كان الأعلى أجر اللو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام بحديث الصحيح في رواية مسلم من تايلم صلاة القاعد على النصف من صلاة القائم لهم تدو كوفيلو دسجد فرق اناي تدويلو دسجد يدوسدي لهم نعم منال باش دخيموكا صلاة دمانك سجد لخا صلاة الليل ديو ويزكون سنات ديو كوفيلكا سجد تخيلخا لكن اجرا هندي تخون هلا فرق انايتهم دويلهم دلو مالتهم انت دا بزي حمام بدخام ويبخالي مخنيات تدا كوفيلكا مالتيو ازي حادي كابتي اركانيو كالاي تكبيرة الاحرام في اولها اول صلاة كجمرن كلخا تكبيرة لاتنا زي تكبيرة الاحرام تبهل الله اكبر الكا مجمريا تمصا تكبيرة الاحرام تبهل وهي قول الله اكبر تبل مالتيو لا يجزئه غيرها سبحان الله انت دايلو ويا الحمد لله تيلو اي تخوننيا ناي جدن تكبيره اخاتم ختمت زلخكا ولذلك النبي عليه الصلاه والسلام حد ام مسجد مصيو سغاغدا صبو زي كون سجيدو مصيو السلام عليكم سبولم يا رسول الله الى النبي عليه الصلاه والسلام ارجع فصلي لهم تملس سجدي خايلو متاسلات لانه اركان اغديل الله سلازنبره ابتي غزيتي مسيء صلاته كمخروو كمعدوان كله النبي عليه الصلاة والسلام تايلم إذا قمت إلى الصلاة ناب صلاة انت دا تبقسكا إلمو فكبر إلمو الله أكبر بلي خايلمو إذن مجمريا أب صلاة كنا أدخلنا الله أكبر بالمالتي وقوله تحريمها التكبير وتحليلها التسليم زبل أب رواية أبي داود وابن ماجه والترمذي قال لنا صلاة الله أكبر انت دا إلكا حجي كل نجر حرام يخونك تزارب كتبلع كستي كتنقاسقس هيتخلني خا تحريمها التكبير وتحليلها تتخلكل كايز نبر كادماني السلام عليكم الكانيمان مس تسليما مس وداكا بدحريت تتخلكل كايز نبر كاي فقدكا اذن تحريمها التكبير وتحليلها التسليم فلا تنعقد الصلاة بدون التكبير صلاة بدي التكبير بدي الله أكبر كيبلكا آتي خاب صلاة هيتبهالني خا أب صلاة آتي خال لخا تبهال الله أكبر الكا كتجمر لك
بدحريو دحر تكبيرة الإحرام قراءة الفاتحة. قراءة الفاتحة مرتبة في كل ركعة. سورة الفاتحة تقرأ أبيناي انت لا تباهلو أب كل ركعة مالتيو. ظهور 4 ركعات تسجد لها سورة الفاتحة 4 جزء تقرئها. فجر 3 ركعين أب كلتين سورة الفاتحة تقرئها. مغرب 3 ركعين أب 3 سورة الفاتحة تقرئها. سورة الفاتحة ركنيا. سورة الفاتحة راح قرئ كاوين كالي سورة خيوسكا تسجد تخيلها لأنه تقند تركن سورة الفاتحة. مخنيات النبي عليه الصلاة والسلام بحديث الصحيح في رواية البخاري ومسلم تايلهم لا صلاة إلهم صلاة زبها ليبلون حادثب لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. سورة الفاتحة زي قرأ صلاة يبلون إلهم. ويستثنى من ذلك المسبوق. لكن مس جماعة سجد الكامزيها مسجد آتيها أبركوا عركب كايوم دويلكا تكبيرة الإحرام غيركا الله أكبر الكان ما نابركوا كيدكا سورة الفاتحة يقرأ كان حليفاتك إذا أجن مسبوق سلازخونكا إمام سلازقرأ أنا عخاشفينو الكالو أبزيات راح دا أنبري تترف على سورة الفاتحة بكالي جزي كترف يبلان مالتيو. أو أدرك من قيامه ما لم يتمكن معه من قراءة الفاتحة متسي خامس إمام سورة الفاتحة كي قرأ كخلقها ركوع انت داقيرو تحقم يبولون لأنه مس إمامي خاد اللخا مالتيو. كوموين مأموم انت داقوينكا أب صلاة الجهرية صلاة الجهرية أم مغرب باب العشاء أب صلاة الفجر إمام عاويلو بزقر قالو جزي تراح تسمع مالتيو. ني إمام انت داقيت سمع اللخاقن سورة الفاتحة وين كتقرأ اللكا مالتيو. إذي كال أيكون كله سالساي دماني كابتي ركن أبوشت صلاة كنت نقولو زلنا دماني ركوعيو. سورة الفاتحة قريكا سورة قريكا الله أكبر الكا دنين كتبلن كلخا كلت قنبو إيدكا عبرك 5 حاسكا إزياء ركوع تبحال مالتيو. ركوع دماني ركونيا أب كلهم مذاهب. ولذلك انتايلو ربنا عز وجل يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا له. اركعوا واسجدوا. إذن الركوع والسجود ركن مخانو بذا آيازياء ربنا عز وجل أب صلاة كخون كله ركوع سجود عزيزيو. ركوع سجود دي بالله تقوينا صلاة هيكونتن. كموين النبي عليه الصلاة والسلام نتي صلاة زيت أبقى كمعدوان كله انتايلمو ثم اركع حتى تطمئن راكعي لما ركوع قبريخا كساب اطمئنان تقبر هدئ سقاء تبل. ركوع مسوات أحكاب أخلخا تملسي بالكان أب ركوع هدئ كتبل على كامالتيو. كوموين ركوع تسأنيحكا سمع الله لمن حمد الكا دو كتبل دحر ركوع اعتدال كتقبر دو كتبل دماني ازوين ركنيو. واركع لما النبي عليه الصلاة والسلام نتسلاته زودله حتى تطمئن راكعة ثم ارفع حتى تعتدل قائمة لما بدحريو دو بليخا كساب ملوء كفل أكلات كان عبوتو سقاب دملس. إذن إذي أحمشتن شدشتن ركوعن كومو دمان كاب ركوع ختملس كلخا إذي انكلتين ركونين. سجود دماني أب كلهم مذاهبون ركونيا. سجود بدي سجود صلاة يكونني بقع يكونن. ولذلك الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا إله أب سورة الحج دلا. ولقوله صلى الله عليه وسلم نتي صلاة زوج دلوين النبي عليه الصلاة والسلام كمقرون كلهم تايلمو ثم اسجد حتى تطمئن ساجد يلمو. سجود قبريخا أب سجود دماني طمأنينة هدئ كتبل لك. ويكون السجود في كل ركعة مرتين. أب كل ركعة حنت ركعة سجدو زبها الحادثب حنت ركعن كل تسجد مسجبرة مستسئة انتهي نبلو حنت ركعة سجدو له. إذن أب حنت ركعة كل تسجد اللوا مالتين. كل ركعة سجد انت دا أتباهيلو أبزن كل ركعة 4 سجود اللوا مالتين. أب نفسه وكف حنت ركعة كل تسجد اللوا مالتي. ويكون السجود في كل ركعة مرتين على الأعضاء 7.
ተንሸውዓተ ክፍለ ኣካላትካ ክልተ ጉንቦ ኢድካ ግንባርካ ምስ ኣፍንጫኻ ከምኡ ድማኒ ክልተ ኣብራኽካ ክልተ ጫፍ ናይ ኣጻብዕቲ እግርኻ ብኩሉ ኣብቲ ኣብ መሬት ስጁድ ትገብር ማለት እዩ ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام أمرت أن أسجد على 7 أعظم إلهم بشوعات كفل أكالاتي عمريت سجود كجبر تأزيزي مسبولو دحري أشار بيده إلى الجبهة ناب جنبارهم ملكت جيرهم مسفنجهم دلوا زي حنتي لهم مالتهم واليدين لهم كلتا جنبوئد والركبتين كلتا أبرخكا وأطراف القدمين كلتا أصابعتي نا إجرخا مالتيو زي أب حديث الصحيح دلو مالتيو شوعتك في الأكلات كأمريت سجود كتكبر لك زي أدما يعني أقرب إنسان نابربي دقرب زخونه له أبزا سجود زي أبزا سجود زي حجي دلاي كادو عقبريخا نابربي زقرب كاتخونه له مالتيو إذن سجود ركن من أركان الصلاة بشوعتك في الأكلات ني أكلات كان ماني أمريت كتنكفالو الرفع من السجود والجلوس بين السجدتين سجود غير كاصنيح كادماني الله اكبر الكادما كوفيلكا اب صغاميت اغرخا كوفيلكا يماناي اصابعت اغرخا تخيلكا كوفت بللا ازي ادماني الرفع من السجود كاب سجود مستملسكا ابزا رفع من السجود مسنحك دماني هدات كتجبر لك ابا خلخا كوفي الكاملس كتبلي بالكان لأن النبي عليه الصلاة والسلام ثم ارفع حتى تطمئن جالسا لهم طمأنينة هدات بكل كتجبر هدي الكحسجد زي ركني مالتيو عسراي الطمأنينة في جميع الأركان اب كل ركن قيام كتجبر كلخا دي ركوع كتجبر كلخا دي سجود كتجبر كلخا طمأنينة كله كالو هدأت كله كالو قلتف كتبلي بالكان مالتيو كوم دماني التشهد اب صلاه كامس وداك التشهد الاخير التحيات لله الصلاه على النبي تقرأ له زي ادماني ركنيا نعم لقول ابن مسعود رضي الله عنه كنا نقول قبل ان يفرض علينا التشهد كيت فرد خي كونت كلا زي التحيات لله تبل قدمي انتي نبل نيرنا السلام على الله من عباده نبل نيرنا فقال النبي عليه الصلاة والسلام لا تقولوا السلام على الله يتبوليكم ولكن قولوا التحيات بوليكم لهم التحيات لله تبل مالتيو زي فدل قوله رضي الله عنه قبل أن يفرض قدمي فرد خي كونت كلا كبلن كله اتا تشهد حجي ركن مخانة تردأنا مالتيو إذن لأنه الله عز وجل هو السلام اللهم أنت السلام ومنك السلام نادى أنبر نبر السلام على الله تبولو التحيات لله بوليكم إلى النبي عليه الصلاة والسلام كم دماني أبزا التحيات وتأثر كلها دويل كيكون كان كوفيل كأخا التحيات تقرر فعله صلى الله عليه وسلم كم وين صلوا كما رأيتموني أصلي كم تخسق دازر أخومني سجودو سلزبولو النبي عليه الصلاة والسلام التحيات كوفيل كأتقرأ كومون التحيات تدعى قريكا كل تركع مثلا كم فجر تدعى تسجد نيركا خوينكا بدحريو سلامة جيركا سلاتكا تود التسليم إذا التسليم دماني كابتن ركنيا لأن النبي عليه الصلاة والسلام وتحليلها التسليم لهم تتخلكلو كازنبر أب صلاة دفك أدلكا معاسيو السلام عليكم اسبلك وتحليلها التسليم لهم النبي عليه الصلاة والسلام إذن فيقول عن يمينه نبي من كاغسكا السلام عليكم ورحمة الله تبل نابس أقام دماني السلام عليكم ورحمة الله تبل مالتيو إذا كل زي حج خنتقصوز أنا حنا مبل 14 علماء انتايبلو ترتيب حدثب مجمريا تطو كبل دحراي تكبير قبر دحراي سورة الفاتحة يقرأ إذا كل زي بمسرع كتوم تصعدماني كابتي أركان الصلاة يو إذا انت أركان الصلاة تقندي نايتا صلاتنا نقومولو صلاتنا قنعت تخونولو بزن ركن زي انين إذا أركان زي أتن دتقسناين حجي
ካብእን ክይጎድል ኣብ ሰላትና ክንጥንቀቕ ኣለና ማለት እዩ ታ ሰላት صحيح ኮይና ቅንዕቲ ኮይና ምስ ረቢ ንኽንራኸብ ማለት እዩ ብድሕሪ ኣርካን ሰላት ዑለማ እንታይ ይዝክሩ ዋጅባት ታ ሰላት ሸርጢ ቅድሚ ከኣተና ከለና ማልኢናዮ ሩኩን ድማኒ ኣብቲ ውሽጢ ሰላት እንማልኦ ኮይኑ ዋጅቡን ምስኡ ምስቲ ኣርካን ተተሓዘ እዩ እዚ ዋጅብ እዚ طبعا ድሕር ጎዲሉካ ብስጁድ ሳህውን ትትኮ ኢኻ ስጁድ ሳህው ዝብል ኣሕካም ናቱ ርእሱ ዝኸኣለ ኣርእስቲ ኢንሻ አላህ ኣብ ድመጽውን ክንትንትኑ ኢና ላኪን እዛ ዋጅባት ድማኒ እንታይ ይብሉ እንዳፈለጠ ሓደ ሰብ እንተደኣ ሸለል ኢሉ ገዲፍዎ ታ ሰላት ቅንዕቲ ይኮነትን ላኪን ረሲዑ ብምርሳዕ እንተደኣ ገዲፍዎ ግን ኣብ መጨረሻ ናይ ሰላት ምስ ወድእ ማለት እዩ ሓንሳብ ኣሎ ሰላሙ ዓለይኩም ምስበልካ ወይ እውን ሰላሙ ዓለይኩም ከይበልካ ወይ ዝግበረሉ ስጁድ ሳህውሎ ክልተ ስጁድ ሳህው ጌርካ ትትክኦ ማለት እዩ እዘን ዋጅባት እዚኣተን ጥንቃቐ ይደልያየን ማለት እዩ እንዳፈለጥካ ክትገድፎ ይብልካን እንዳፈለጥካ ተገዲፍካዮ ሰላትካ እውን ቅንዕቲ ትኸውንን ያ ምክንያቱ ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሰሉ ከማ ረአይቱሙኒ ኡሰሊ ኢሎም ከምታ ክሰግዳ ዝረኣኹምኒ ከም ኣጌርኩም ስገዱ ኢሎም ባርዚን ሕጂ ንጠቕሰን ዋጅባት ናይ ሰላት ድማኒ ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ጨሪሶም ገዲፎምን ኣይፈልጡን እዮም ላኪን ኣብ ኣርካን ደየተወን ዑለማ ምክንያቱ ትመርትዖታት ክትርኢን ከለኻ ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ምን ሓደ እዋኑን ረሲዖሞ بسجود السهو غيرهم تكيئمو ابتن اركان دترسعلن ግን النبي عليه الصلاه والسلام ولا بمرسع دغدفون يمصون نيرهم ناي ግድን ክመጽአለው ትሩኩን ተኾይኑ اما واجبات ግን ምን አልባሽ غفلا መጽዩካ سهو غيرካ ዘንጊዕካ እንተዳ ተሪፈናኻ ማለትዩ እንታይ ትገብር بسجود السهو غيرካ ተተከን ማለትዩ نعم እዚአተን واجبات دبهلا جميع التكبيرات غير تكبيرة الإحرام أبسلات الله أكبر سمع الله لمن حمده نبلولو بزحلو لكن الله أكبر نبلولو إذن كل تكبيرات زيادة بجكة مجمريا صلاة كنجمر كلنا الله أكبر نبلا قريفك كالي كل تكبيرات واجبيو حدثب ناب ركوع خير كله الله أكبر إلو ركوع قبر إذا الله أكبر حجز بلا دلو ركن يا من الباش الله أكبر كيف لرسعوا ركوع انتدأ غيرو تا صلاة صحيحة بس عم مجرشة نيزاد الساعة سجود السهو خقبريو نعم ولذلك حديث لنا حديث ابن مسعود رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يكبر في كل رفع وخفض وقيام وقعود له النبي عليه الصلاة والسلام بصلاتهم كل رئيوم يبل ابن مسعود يكبر النبي عليه الصلاة والسلام تكبير يمد قبر نيرهم الله أكبر زي ركوع زي أنا مجمريا دلا تكبيرة الإحرام لكن ناب ركوع خلو الله أكبر لهم ركوع يقبروا أب سجود سنيحهم ناب قيام خلو الله أكبر يبل نيرهم أب كله دنين دبلولون حف دبلولون سني تكبير كقبروا رسول عليه الصلاة والسلام رئي يوم يبل فقد واذب النبي عليه الصلاة والسلام عليه إلى أن مات النبي عليه الصلاة والسلام كابز الدنيا زي كساب زحلفو كل سنوات نابركوع خود خلو ديوم ويكاب سجود أني حمديوم وياب مونغو كلت سجود دولو ديو الله أكبر اندابو ليوم تكبير دقبر نيروم ولذلك تكبير ركني يبلو علماء حدا كابتي أركانون إذا سمع الله لمن حمدان بلا مالتي تسميع دماني كاب ركوع سنيحكا ناب قيام كتكيد كلخا سمع الله لمن حمدات بلون حدا كابتي واجباتيو إذن واجبات زياتن بمرسع تقدف كاين سجود السهو غير كاتكين نافلت كاغن كتقدفني بالكان كتنققلنا لك تحلونا لك لأن النبي عليه الصلاة والسلام كل حياتناتهم كل بمول هوتهم أتاسلاتناتهم كاب تفرد تخون كساب كابز الدنيا زحلفو زين تكبيرات إذا سمع الله لمن حمده تبل أو قاريت ما يفلتون والنبي عليه الصلاة والسلام دماني صلوا كما رأيتموني أصلي كم تاك سجدا زرعكمني كما أجركم سجدوا سلزبولو
إذن تكبيرات إذن سمع الله لمن حمده دبلا دماني أبسلاتنا كرس عزيب اللنين طبعا تينا واجبات كمون سنن ناي صلاة لنا كل إن شاء الله بتدمتسون بزيادة توصينا ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وصلى الله وسلم على نبينا محمد